السلام عليكم يا شباب، معكم STFDZ بفيديو جديد وفكرة جديدة. اليوم عندنا لعبة محاكي القرقوطي، وبدون أي مقدمات يلا نبدأ. المهم اللعبة عندها كثير من اللي نزلت، وكنت مخطط أنزل عنها ولكن ما كانش عندي وقت. المهم يلا نبدأ. مليح، عندنا رصيد تاع 200,000. نروح نشوف وش كاين فيها كاع. اصبر شوف. ابدا طيب في القارن هذيك ومن بعد. يا متى هذا كي كان يخرج؟ صبر وسقم القعدة. إيه، يا متى هذا كي كانوا يحطوه في التلفزيون الجزائري، normalement واقيلا مازالوا يحطوه في قناة تاع الذاكرة. المهم نبدأ. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم، استغفر الله واتوب اليه. ولاية غرداية، العاصمة القصبة. ما ننساوش الراديو، الأغنية اللي فيه الفور مغلاو. هنايا وين نلقى المخزون تاع الخبز، الماكلة من frites omelette هاي باينة. زيد كاران، كاران واقع اللي هي القرانطيطة. مليحة. هاوليك المخزون صافي، هنا اللي نجيبو الدوزان. مليحة، شري شري. زيد دوبلي المايونيز، زيد شري المايونيز ثاني. زيد مليحة. وشوف وش فيها. جيب الخبز، جيب، نحتاجو الخبز. زيد هكاك مليحة. هي بقات لي 28,000. اصبر شوف، قالوا لي بلاك تبيع ماكلة. ولا مانيش نبيع ماكلة بيتها يا سليماني. compteur عندي 80. اصبر شوف تحت المحل. اروح. نستنى بأول زبون. بصح اصبر، انا مازال ما طيبت والو. هاو جا زبون. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. كاسكروط كرام بالمايونيز، ماشي مشكل. اصبر شو نديروها طيب باش تلحقك سخونة. ايوا اخبطها. يا ودي الله هاك يحفظك الساندويتش. الشيخ. والله الساندويتش يعطيك الصحة. صحيت العزيز. لازم لي المستوى 3 باش نفتح المقلة. روح. نزيدو نطيبو بيدما باش إذا جاك شي واحد. ها يا خويا تهلا، ساندويتش خفيف ظريف قبل ما يجي الغاشي. معليش دوك هاولك، ها واجدة راهي سخونة العزيز. هاي في حق ما طولت، إن شاء الله يكون مليح. نروح. اصبر شنو نروح نزيدو نطيبو. انا دايما نمد لهم ماكلة سخونة، ما كاش كيفاه. السلام، واش الحالة؟ سكينة كيما موالف خفيف. معليش، دوك تعرف نريقليو. الخدمة وراها مزيرة الحالة وشنو؟ تعرف. اسمع، هذه ما كان لا تزيد تعاودها، انا قلت لك غير ريح عاقل. يا الصديقة راني مازال مازالك. نستنى. شوف هذه مرة نبيع لك. ايا بارك الله فيك. هاي روح، معليش هذه مرة نبيع لك، تزيد تعاودها نحاوزك direct ما نحلبش. يعني قلت لك هاي مليحة، طلعنا في المستوى هذا وين فقت. هاي يا خويا تهلا، ساندويتش خفيف ها ظريف روح قبل ما بوك يجي رجليك الغاشي. العزيز. دير تشوف. ربي يعاون خويا. مليح، عندنا 140، 146,000 شابة. السلام زيد، عليكم طيب، خويا. طيب. ريقل ريقل ساندويتش. ويا العزيز، ها دوك رجليك. روح. حبيبنا هاوي رانا، يا روح. الله يحفظك الشيخ. صحيت. الساندويتش يعطيك الصحة. مرحبا بك في أي وقت. اصبر شو دقيقة، نغلق المحل بيت ما باش نروح نشري، لازم نمشي نخلص تريسيتي. قالوا لي جاك زبون، انا مازال ما جاني حتى زبون. روح. اصبر شو نشرو 5 كيلو تاع دجاج. اييه، ما كيف خلصت تريسيتي كي قلتولي؟ هاي خلصت لي. اي معليش، هذا ما يكفو، معليش نعاود نروح نفتح بيد ما يعاود يطلع، بيد ما نطلع في المستوى. روح. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. معليش دوك نريقليك، روح. يا ودي الله يحفظك الشيخ. نعم طلعنا في المستوى هكا خفيفة. دوك نروح نغلق دقيقة. ايوا اصبرتو نقرا الاسعار وشحال راني دايرة اذا صح. قراطيطة صغير مليحة باش تشوفوا بلي نعرف نبيع منها، كلش رخيص عندي. عندك الكبدة باك خمم نقص لا، بصح حاليا خليها 30,000. روح خلص تيسيتي زوج خطرات باش روح. مليحة، زيد اشري هكا باش ما نزيدش نتقلق على الكميات ومنا، باش ما نقعدش نقعد غير نروح للمخزون باش تكون واجدة. ولا وش قالوا؟ روح عاود افتح المحل. جاي زبون. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. معليش روح روح. يا خلصت الهريسة، ما عليك، ما شفتهاش مليح، حسبت لي زين. الله يحفظك الشيخ والله ساندويتش. روح طيب زين. كمل. السلام عليكم، واش خويا ريقلنا واحد؟ وشنو ريقلك واحد؟ اصبر ريقلك واحد، اصبر. خفف يدك العزيز. عم انتو زعما راكش ما راح ندير له ولا؟ لا لا ما نديرلوش هكا. مدلو انا ساندويتش ماشي شوفوا في بالكم. المهم خاوتي هيا نكملو. السلام عليكم. هذيك الواحد. لنا ساندويتش. روح زين هاك صحتك، صحيت العزيز. كبدة ما عندي والو منها، الماريني ثان وقل ما جبش نقدر نطيبهم. السلام، واش الحالة؟ سكينة كيما موالف، خف روحك شوية، تعرف الخدمة وراها مزيرة الحالة وتعرف. تسمى انت ما ترباش، تسمى انت ما ترباش. امشي امشي. يا الصديقة راني مازال روح او تمشي، ما نبيعلكش، امشي غير تاي ما نبيعلكش، امشي. اصبرت شو نغلق لك. هربت قبل ما نغلق لك. سوا بعد كل لو كان غلقت المحل واش راح ندير لك؟ سلكت لها معليش، حتى تسقم فمك باش نعاود نبيع لك. السلام عليكم يا اخي بعد يا اخي دقيقة. يا حبيبنا اما لنا نروح، طولت علينا بزاف. انا يهضر معايا هكاك. عاودت وليت، اصبرت. السلام عليكم، واش خويا قلنا واحد؟ وتربى هاك تربيت، شفت كيف؟ هذا لازم له الزهط باش يتربى، كان ماشي الزهط والله راه زاد عاودها لي. والله ما قدرت نقرا هذيك اللي من تحت، قريت غير هذيك تاع شرب هنا موت ليا. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل معليش اخويا، في طوملات روح ريقله. يا ودي الله يحفظك الشيخ والله الساندويتش يعطيك الصحة. اصبر شوي. شوفوا تيسيتي. زين خلص. ماني روح. يحفظك، روح الله يحفظك العزيز. هاي مليح، فتحنا تطبيقات الكبدة باش نبيعوها. هادو تطويرات. بصح قريت اسم المحل واسمه البودي اكسبريس. السلام، وش شابة حالك؟ شابة. سكينة كيما موالف، خف روحك شويه. وشنو؟ تعرف الخدمه وراها مزيره الحاله وتعرف. اروح مازالك صافي، ما روح امشي، والله ما نبيع لك. أروح. امشي امشي، والله ما نبيع لك، امشي. اصبرت، زدت هربت، معليش. والله لو كان ما يزيدش يسقم فمه والله ما نزيد نبيع له. الخطره الجايه والله غنغلقها، هذا نروح نزرب قبل نغلق السلام عليكم المحل خويا. قبل ما ريقل ريقل نضربه. ساندويتش. ليك الناس كيف يهضروا، شفت؟ ليك الناس نستيكيهم. يا ودي الله يحفظك سقم الشيخ. هدرتك والله نبيع لك. ساندويتش يعطيك الصحة. ماشي تجي تحكي لي حكايتك وتقول لي تذهب وما على باليش. والله راه يقلقوا هذو العباد. عاود وليت اصبرت ما سمع هذا السلام المرة. عليكم، واش خويا ريقلنا؟ هذا ما كان هضر، كاين ناس نبيع لك. أيا شوف بارك كيفاه. الله فيك. هذا ما كان. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. معليش دوكا يقول لك العزيز. يا ودي الله يحفظك الشيخ. لا يا حسن، ما طلعنا في المستوى. بصح لما هايوه هذه مليحة، لكن هو كان نقدروا نبيعوا الماريني. اصبروا دقيقة نسقم قاعدة خاوتي. معلم معليش درنا ساندويتش. المخزون الخبز ما بقاليش بزاف، بصح معليش يكفوا 5 خبزات. اصبرتو حبيبي دوكا رجليك بالخف. خويا وحدي وثقيل كيما ها قراطيطة سخونة بالخف. ان شاء الله. صحيح. روح لاتشو الكبدة زيت الماريني. طيب اصبر شو زدت انا واحد اخر. السلام عليكم الرايس، معليش تريق لنا ساندويش. روح معليش مريقلة. حفظك الشيخ. السلام عليكم خويا، ريقل ريقل ساندويتش. دقيقة، ايه مليحة كبدة. قال هذا هو أول زبون يشري عليا الكبدة. يا ودي الله يحفظك الشيخ. لا يا حسن، طلعنا في مستوى 7. حاليا عندنا هكاك شحال دراهم؟ 471,000. بصح دوكا نشري بيهم شي الخبز منا باش يكفوني باش نزيد نخدم. الله هريسة هاك صحيح العزيز. هاك عندنا 452,500 مليحة. هو راني رابح يا جدك، ما تقولوش بلي راني خاسر في l'affaire ولا مشروع كيما هذا، والله غير تربح به. سلام، وش حالك؟ ما عاودتش. كيما موالف، خف روحك شويه. مليح، تعرف هاك تربيت. الخدمة وراها مزيره الحاله وتعرف. ثاني خطأ على التوالي تهدر normal، هاك تربيت، لازم لك الزهر. صحيت العزيز. راني فقت لك. المهم l'équipe، نلحقوا المستوى 10 نكملوا الفيديو، ما بقالناش بزاف، 3 مستويات ونكملوا الفيديو. السلام عليكم الرايس، معليش تريق وجد لنا لي. ساندويتش. دوك نوجد لك. زين، تاع الساندويتش. ليه؟ مستوى 8. روح طيب. جاك زبون، على السلام بالي بلي عليكم جاني خويا. زبون. ريقل ريقل ساندويتش. حبيبي يا عبد الله يحفظك الشيخ، والله الساندويتش يعطيك الصحة. صحتك روح. اصبر شو. معلم معليش درنا ساندويتش. معليش خويا، روح فريق اوملات شابة. لحد الان مازال حتى واحد ما طلب شغل mélange. ما على باليش اذا زعما هي ما كاش في ال jeu ولا ما كاش في ال jeu ولا زعما تجي في التحديثات القادمة، الله اعلم. شوفوها. السلام عليكم الرايس، معليش تريق لنا ساندويتش. صح ان شاء الله يدير هذه تاع ال mélange، وقال لك بال mise à jour الجاي زعما على اسبوع ولا اسبوعين صافي بالك حنا ثاني حنغطيه، ندير عليه تغطية. ما كاش تيسيتي خلاص تروح باك نخلصها. صح normalement تكفيني ما كان له صح، ما كان نزيد نطيب. هي بصح السلام كتقول عليكم لك لا خويا. بيت. ريقل ريقل معليش ساندويتش. خليهم طبع عليهم البارد. ما تخافش لذيذة، يا عبد الله سخونة يحفظك ماشي الشيخ. باردة. والله باك ساندويتش يحشوها. يعطيك الصحة. ما عليك الخبز شحال عندي مرفه. عندنا 736,500 مليحة. السلام هذا وين عليكم الرايس، معليش تريق لنا ساندويتش. معليش لذيذ. تفضل الأخ. حفظك الشيخ. صحيت خويا. هيا يا خويا تاكل، تفضل، غير تجي ساندويتش. تاكل. غريب قبل ما يجي الغاش. هاك روح. هي الكبدة، الكبدة. الله شهان. ايوا طلعنا المستوى 10. هاكا نكونو خلاص انا كملنا، نغلقو المحل. الصافي تاع الربح تاعنا هو 871,000 مليحة. دقيقة ندخل ال PC نشوف واش كاين هذوما. هالك ال body express كيما قلت لكم. شوف باش نزيدو نجيبو هذاك ال four الاضافي لازم 500,000، نقدر نشريها دوك. عندك القلاية شحال؟ 4,500,000 مليحة. الاضافات هذوما يعاون. فرن اضافي نقدر نشريه. نزيدو نشوفو هذه تاع جوجل. زعما شغل اللي داروا عليه فيديوهات، ان شاء الله يديرنا حنا ثان. هاوليك باقي الفايبر، هو الواحد دار عليه. هذوما التعليقات اللي يدعمون في اليوتيوب. مليحة. اصبر تشوف دوكا نخرجوا من هذه تاع جوجل ونشوفوا المنافسة. لحد الآن أناني الأول مورايا شيف برما، هي سليماني وشيف كوكو. والله راني فايتهم يا. أنا الأول لازم. بصح هذه تاع شيف سليماني واعرة. راح دقيقة خلصو تيسيتي. المهم هكا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله يكون عجبكم. وكان معكم اس دي اب دي زاد، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.